متى كنا هذا سوري وهذا فلسطيني وهذا عراقي وهذا سعودي؟ متى كنا؟ إذا كانت المصيبة تقع في سوريا فأنا ليس لي علاقة. كيف ليس لي علاقة؟ من يجرح في سوريا هو أخي، من يقتل في شوارع إدلب هو ابن أمي، جرحي هو جرحه وألمه هو ألمي، ومن يقتل في شوارع غزة هو أخي وابن أمي، ومن تغتصب في شوارع غزة هي أختي، وإن فرقتنا الحدود هي أختي، وإن مزقتنا السدود هي أختي، ولو كان بوسعي أن أنتفض مجاهدا أفديها بروحي لفديتها بروحي. هذا شعور المسلم للمسلم، ألا يخجله. من نصر مسلما في موطن يحب فيه النصرة نصره الله في موطن يحب فيه النصرة، ومن خذل مسلما في موطن يحب فيه النصرة خذله الله في موطن يحب فيه النصرة. ألا نحفظ ذلك من سيرة النبي ومن سنة النبي ومن أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم؟ فهذه الأمة إن نصرت إخوانها سينصرها الله، وإن أرادت غير ذلك سترى ما سترى.